صحيح، ما دخلناش في الشك، بالعكس، انا واحد من الناس عرفت اللي باش كل واحد يزيد من عنده اكثر من اللي كان. الحمد لله يا ربي، انتصرنا 2-0، وان شاء الله نكملوا كيكا ان شاء الله. خاصة وانتم باش تلعبوا مع نفس l'équipe retour، donc لازمكم مطالبين باداء نتاع اليوم، خاطر اداء اليوم référence كان النادي. صحيح والله، شو نقول لك، كل مقابله والطعم نتاعها. ان شاء الله كل مقابله نركزوا فيها، وان شاء الله المهم ديما 3 points باش نجموا نترشحوا ان شاء الله.